السلام عليكم اخواني اخواتي، nouvelle vidéo. Donc خوتي، كما راكم تشوفوا هنا في la photo هذه، بغيت نهضر على هذا الانسان هذا. كاين بزاف الناس ما على بالهمش الحكاية هذه، بزاف يشوفوه بهذا السروال كدايا، يقول لك بلي هذا مش عارف جابوا لنا موضة جديدة من الخارج ولا ما باليش. Alors بلا ما على بالهم كاع واش راهو صاري الحقيقه. Toujours هذا هو المشكل تاع les Algériens. Donc واش يديروا؟ يشوفوا واحد لابس لبسه كدايا، يجيو عليه directement من l'apparence تاعو، alors que ما على بالهمش اصلا شنو هي الحكايه. الحكاية تاع هذا الشخص هذا وشنو هي؟ وانه هو راح للمحكمة يخرج كوارت هكذا. Donc كان لابس شورت، على حسب واش بحثت انايا وعلى حسب واش هم يهضروا الجرائد، notamment جريدة البلاد. يعني واش تقول لك؟ بلي هذا الشخص هذا راح يجيب كوارت، كان لابس short si je me trompe pas، هكذا كان لابس شورت وكان مع صاحبو. Donc جا ليه واحد البوليسي هكذا، قال له دي هذه اللبسه تاعك ماشي لبسه هكذا، روح لبس سروال ولا كش عفسه وروح. Alors هاد السيد هذا مزية كان معاه صاحبو، على حسب واش بحثت انا والله اعلم، كان معاه صاحبو، كان عنده تاني كان عنده سروال شراه معاه ولا ما باليش انايا، عطاه لصاحبو هذايا باش يلبسو باش يقدر يخرج كوارت. هذا ما كان. وهذاك السيد هذاك جاه السروال هذا ما جاه شغل، وشتو كيف في la photo هنايا، جاه قصير كذا، لبسو معليش برك باش يخرج كوارتو، بصح كان لابس شورت من تحت عادي normal. حب يجبد برك كوارتو بهم وخلاص، ومن بعد يرجع له السروال وانتهى الامر. Alors les gens اللي شافوها كي حطوه في الفيسبوك بداو يهضروا كدا، واش هاد اللبسه وكدا، وبداو يسبوا فيه، كاين اللي بداو يكثروا معاه الهضره. Alors حاجة حبيت نفهمها انايا باللي والله العظيم غير دائما تجوجيو الناس على جال l'apparence تاعهم، alors qu'en réalité ما على بالكم والو. هذا هو الواقع تاعنا، الله يهدينا اجمعين. على كل احوال، الحاجة تانيك اللي vraiment غاضتني، c'est que tellement يعني حتى كاين même des pages تاع السعودية وكامل راهم يبارطاجيو هذا الشخص هذايا. يعني تقدروا تقولوا شغل بهدلتو، يعني بهدلتو بهذا السيد هذا. ماشي حق عليكم. على الاقل حاولوا دائما دائما ما تجوجيش الناس من l'apparence. هذا واش راني حاب نقول لكم. لازم toujours شوفوا قبل واش، علاش لبس هذا السروال، علاش كذا، نحاولوا نفهموا، ما تجوجيش من l'apparence. هذا هو المشكل تاعنا كامل كاع، المشكل تاعنا كامل، انا وانتوما وكاع الناس جوجيو دائما من l'apparence. هذه حاجة ماشي مليحه. ان شاء الله ربي يهدينا كامل. وهذا ما كان خوتي. هاي السلام عليكم خوتي.